السلام عليكم الاخوان، كلشي مزيان، كلشي بخير، كي دايرين نتوما؟ ça va عليكم؟ كلشي هو هذا. دابا راه جيت نطرق لواحد الموضوع اللي هو على السياقه. جيت نطرق كيفاش ما كيحترموش البلايك، كيفاش خصك تحترم البلايك، كيفاش خصك دير باش توقف في ستوبات وتوقف بحال دابا في علامة ديال القيف، ولا توقف بحال دابا في الضوء الخضر. حيت كاين اللي ما كيوقفش، كيزيد، كيشوف الليموني كيقرر يحبس كيزيد. لا، اللي هو نعطيكم واحد النصائح، ندوي على بركة الله، نعطيكم واحد النصائح. فاش كتمشي للقيف خصك ديما توقف قيف، اكثرية ما تيوقفوش فيها هذيك قيف، اكثرية ما تيوقفوش. واخا يكلاكسوني عليك خصك انت، واخا يكلاكسوني عليك خصك انت تزيد، واخا هو يكلاكسوني عليك في ديال القيف خصك انت تزيد، خصك انت تحبس وخليه يزيد. عاد كدور واحد النهار عاد دار واحد خونا، يلاه يلاه دار قيف، دار ولقى البوليسي، لقى البوليسي هو يشدو، هو يشدو البوليسي. ما عمرك الدور تكون اكثر الا كانت شي دوره، ما عمرك الدور، ديما حبس، شوف قيف حبس. وكاين عاوتاني ديك العلامات ديال البلايك اللي تيكونوا تحت، هذا تكون حمراء ما خصش توقف فيها، يا كتكون ديك خضراء ما خصش توقف فيها. الا كنتي تهبط تشري شي حاجة ولا هادي كتحبس تما، ولكن كدير ديك العلامة ديال بربعه بيهم، هذوك اللي كيسينيو كديرهم ربعه بيهم باش اللي كيسينيو، دوك اللي كيكونوا كيسينيو بربعه بيهم هما اللي خصك ديرهم باش توقف. كي تكون مسموح لك باش توقف، الا كانت ما مسموح لكش ما توقفش. يقدر يجي يدير لك شي مخالفة ولا شي حاجة البوليسي، يقدر يجي يدير لك شي مخالفة ولا شي حاجة. هذا هو من هذا المنبر هذا. خصك تحترموا القوانين. كيفاش تحترموا القوانين؟ قوانين تحترموهم بربعه. كيفاش تحترموا القوانين؟ كيفاش تحترم قيف، كيفاش تحترم ستوبات، كيفاش تحترم هذوك اللي فيهم الحمر، كيكون فيهم الحمر كيكون مصبوغين، كيفاش تحترم الحمر، تحترم الخضر، تعرف كيفاش تحترم الحمر، تعرف كيفاش تحترم الخضر، تعرف كيفاش تحترم الليموني. حيت كاين اللي تيكون فيه الليموني، كاين اللي تيكون فيه الصفر، خصك تعرف ديالاش. خصك من المنبر هذا تعرف ديالاش هذوك الليمونيات، تعرف ديالاش هذوك المسائل. هذا هو الاختصار اللي بغيت نعطيكم انايا على البلايك. هذا هو الاختصار ديالي. المهم كنقول لكم السلام عليكم، ولا عجبكم هذه ما تنساوش تخليو القناة ديالكم، قولوا لي ندير شي قناة جديدة على حساب السياقه، نعطيكم معلومات. راه كل مرة كنجيب معلومات، راه مده طويلة وانا كنجيب هذه المعلومات هذه، راه حتى جبتها وكنحفي راسي عاد عطيتها لكم. كنت باغي ندير شي فيديوهات ولكن ما بغيتش، بحال الناس قالوا لي نوض دير هاد الفيديوهات، نوض دير، كمل كمل. ودابا راه غنبدا ندير فيهم الا عجبكم بحال هكا. وما تنساوش تحترموا القوانين ديال البلايك، تحترموا القوانين. هذا هو الموضوع ديالنا اللي هو على القوانين، كيفاش تحترم القوانين ديال البلايك. والسلام عليكم الاخوان، وتبارك الله عليكم، ونتمنى نشوفكم، ورمضان مبارك سعيد، وتبارك الله عليكم.